صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اذان کی بات کی دعا. اذان کی بات کی دعا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا للفضيلة والجبة وفيها وبعض وقاما محمودا للذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سبحانك يا أرحم الراحمين. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حسبي ربي جل هو ما في قلبي إلا هو نور محمد الله لا إله إلا هو मेरे सदके में आका लाल शाह को ने मिला देखे रोके कलमा पला ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी सल्लल्लाहु मा फी qalbi इल्लल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु ला इलाहा في